بص، في ناس بتتولد علشان تعيش، في ناس تانية بتتولد علشان تعمل تاريخ. تخيل تبقى طفل عندك 10 سنين وتلاقي أبوك مات في المعركة، مش بس كده وأخوك كمان، وكل اللي حواليك بيقولوا خلاص مصر وقعت. لكن لأ، في طفل صغير قرر يغير التاريخ كله، هو بطل قصتنا النهارده وهو أحمس. وفي الوقت دوت مصر ما كانتش موحدة، يعني كان في مملكتين، واحدة في الشمال واحدة في الجنوب. في ناس اسمهم الهكسوس دخلوا مصر من ناحية الشرق، معاهم أسلحة جديدة، عجلات حربية، وسيطروا على الشمال. لكن في نفس الوقت كان في أسرة في الجنوب. الأسرة ديت هي الأسرة ال17، بتحاول إن هي ترجع تاني كرامة مصر وتطرد الهكسوس. الأسرة ديت كانت بقيادة الملك سقننرع. الملك دوت هو أبو أحمس، لكن مات وهو في المعركة. قرر أخوه كاموس يكمل الحرب وكده، لكن أيضا أخوه مات وهو في المعركة. لحد دلوقتي بطل قصتنا مظهرش. بطل قصتنا عنده 10 سنين، لما شاف أخوه وأبوه الاتنين ماتوا في الحرب عشان يطردوا الهكسوس، بدأ إن هو يمسك زمام الأمور في مصر. بعد ما أبوه مات وأخوه أيضا مات، مصر كلها اتحطت أمام أنظار طفل عنده 10 سنين. بس ده مش طفل عادي، ده ابن الشهيد وأخو المقاتل، وقرر في اللحظة ديت يكمل المشوار. أحمس اتربى على حلم واحد، هو يطرد الهكسوس من أرض مصر. بدأ يتدرب على ركوب الخيل وإدارة الحرب وفنون القتال، وكمان بدأ إن هو يجهز أسطول بحري عشان يهاجم الهكسوس من البحر، مش بس من البر. الولد كبر وبقى راجل وقرر يعلنها حرب، مش حرب عادية، دي معركة التحرير عشان يحرر أرض مصر من الهكسوس. بعد كده أحمس قرر إن هو يقود جيشه ناحية الشمال. واحدة واحدة بدأ يسيطر على مدن، أهم معركة فيهم وهي معركة أواريس. وأواريس ديت اللي كانت عاصمة الهكسوس ساعتها. دخل فيها وسيطر عليها، والهكسوس بدأوا إن هم يهربوا ناحية الشمال. أحمس برضه فضل وراه لحد لما حاصرهم في مدينة اسمها أفاريس. أواريس غير أفاريس، تمام؟ بعد النصر أحمس ما وقفش، فضل يطارد بواقي الهكسوس لحد لما طردهم إلى فلسطين علشان يضمن إن هم ما يرجعوش تاني أرض مصر. لما رجع الناس استقبلته كبطل، مش لأنه حرر أرض مصر بس، لأنه رجع كرامة أهل مصر. وده اللي احنا عارفينه عن ملوك مصر، إن هم بيرجعوا كرامة مصر قبل أي حاجة. الحرب هي كرامة، وده اللي مميز شعوب مصر عن أي شعب عالمي قديم. وبعد كده بدأ عصر الاستقلال. عصر الاستقلال دوت اللي خلى أحمس يبني عصر جديد، وهو عصر الدولة الحديثة. من اللحظة دي أحمس أسس أول جيش نظامي في مصر القديمة. إزاي يا أستاذ؟ مصر القديمة ما كانش فيها جيش، كانت عبارة عن حاميات عسكرية بس، كل حامية بتحمي الملك حاكم الإقليم. ما كانش فينا جيش نظامي. أول واحد عمل الجيش النظامي هو أحمس. يعني الجيش النظامي تم تأسيسه في عصر الدولة الحديثة على يد أحمس. بدأ يبني معابد ويهدي أراضي للمحاربين علشان يشكرهم على تعبهم. أصل المحاربين دول هم أساس الحرب، وعلشان أحمس يهديهم بدأ يهديهم أراضي من أرض مصر. وفي الآخر نقدر نقول إن أحمس ما كانش بس ملك، ده كان ابن شهيد وأخو مقاتل وقائد الأمة. بدأ كطفل وانتهى كبطل. لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك وشير واشتراك، واستنونا في قصص كتير، شخصيات تاريخية بس من زاوية تانية. سلام.